مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم بتتابعوا فيديو اليوم. بدي ابلش الفيديو على السريع، بس بدي احكي لكم شغله. كتير صبايا اخر فتره. خلي الاذان بس يقيم الصلاه وارجع لكم. تمام حبايبي، خليني اقولكم بس هالشغله. الكل يروح يشترك بالقناه، للي مو مشترك بالقناه بالضغط على الزر الاحمر سبسكرايب، وكمان اضغطوا على زر الجرس لينزلكوا كل شي جديد. وهلا خلينا افرجيكم الكولكشن. تمام، زي ما انتم شايفين رح البس هذا الفستان. يمكن قبل هيك نزلت صورة وانا لابساه في نطرة اللي هو الزهري، فحبيت اطقم عليه اللي هو الشالة البيضاء، وحبيت البس فوق الشالة البيضاء اللي هي هاي القمطة اللي لونها زهر فوشي. فراح اشوف اللوك كيف مع بعض، وبعدين هيك افرجيك اياه. يعني مش عارفة كيف هفرجيك اياه، بس انه تابعوني على الانستغرام صبايا، لانه على الانستغرام انا هناك هنزل الصور اللي هتصور فيهم. وكمان هاخد هاي النظارة اللي من شيء طلبتها، كتير بحبها وفي التصوير كتير بتجنن. طبعا اذا بتسمع اصوات طبعا سامحوني لانه اخوتي بتنقروا. المهم هاي هي النظارة، واليوم كمان جاييني طلب من شيئن، كمان جاييني النظارة بتختلف عن هذه طلبتها برضو. فتابعوا الفيديو ويمكن اصور لكم شوية من المنتجات اللي طلبتهم من شيئن. تمام حبايبي، هلا هاخد كمان الشنطة هاي اكيد. طبعا هذه كمان طلبتها من شيئن، بس على ما اعتقد انه خلصوا. وهاخد معي الواقي، وهاخد معي هذا الرش. مش عارفة ليش مش راضية تعمل فوكس. تمام حبايبي، هاخد هاي كمان الطاقية، لانه في صور حطام في بالي فهصورهم للانستغرام. عشان هيك بحكي لكم تابعوني على الانستغرام، لانه هناك هنزل صور كتير بتجنن ان شاء الله. فيا المهم حبايبي، هلا واخيرا وصلوا الطلبات. طبعا في كتير طلبات وصلوني، بس في اشياء مش هفرجيكم اياهم، في اشياء هفرجيكم اياهم. هدول طلبتهم لجهازي اللي هم بيجامة وقميص، وفي كمان القميص بس علقته. فطلبت كمان هدول البوكال بيجي ستان، فيها 12 حبة. وكمان طلبت هدول لجهازي، هدول الفرش بيجي هيك، بيجي واحدة 2 3 4 5. طلبت هاي النظارة اللي هو حكيتلكوا عنها، بتختلف عن الأولى، بتيجي مربعة. وكمان طلبت هدول الفراشي اللي هم للدمج، الايش هدول فوق العين. واخر حاجة طلبت اللي هو توزيعات لفرحي، وهيك برضو تجهيزات لفرحي، تيجي 20 حبة. ليكوا قاعدين هنا ما تتحركوش. ريما آسيا، ريما آسيا اعملوا هاي. زي ما انتم شايفين هلا قاعدة بصور صور للانستغرام وراح انزلهم. ترقبوا الصور على الانستغرام.
تمام حبايبي، هلا طالعة على السوق. راح اشتري شوية اغراض ناقصيني في جهازي، ويا تابعوا الفيديو للنهاية وشوفوا شو راح يصير معنا. هدول القمصان حلوات. كتير. حبايبي هلا وصلت على البيت، واخيرا روحت لانه تعبت كتير صراحة، وكتير لفيت، ولانه ضايقت كتير انه مش كتير في اشياء عجبيني، عشان هيك. بس الحمد لله انجزت نوعا ما. فيا هلا مش عارفة اذا هقدر اصور لكم شوية امور قبل ما انام. بدي احكي لكم شغلة. مش عارفة اخر فترة كتير الانستغرام تبعي صار ضعيف، يمكن لانه حولته خاص. بس انه روحوا تابعوني على الانستغرام، لانه انا هناك شغالة 24 ساعة عليه، يعني مش هتلاقوني متقطعة زي اليوتيوب. طبعا مش عارفة ايش احكي لكم، بس فعليا جاي عبالي اروح اعمل لي كاسة قهوة، لانه راسي كتير متعبني. لانه فعليا تعبت كتير من رحت السوق وهيك. يا رح اروح اعمل لي كاسة قهوة وارجع لكم. واخيرا جهزت القهوة، رح اروح هلا اتقهوى، وبعد هيك هنهي معكم الفيديو لانه طولت كتير. فبدي اياكم تروحوا تشتركوا بالقناة للي مو مشترك بالقناة، وكمان اضغطوا على زر الجرس لينزلكوا كل شي جديد انا بنزله. يا منظر الكاسة كتير بتجنن.